السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لو سألنا شخص مين أشهر عالم بتعرفه؟ على الأغلب حيقول أينشتاين، وهالشي منطقيا صحيح. أينشتاين هو وأفكاره كانوا أساس لكتير أفكار غيرت وجه البشرية. هو صاحب نظرية النسبية اللعينة يلي العالم قبل هالنظرية كان شيء وبعدها صار شيء. وهذا العالم يلي حط أسس الفيزياء الحديثة بعد النسبية الخاصة عام 1905 والنسبية العامة عام 1915 وحصوله على نوبل عام 1921. فإجابة هالسؤال منطقية، وبالتالي نحن بنفكر إنه عقل أينشتاين عقل علمي البشرية ما شافت مثله، وإنه أي قائمة للأذكياء بالتاريخ لازم يكون فيها موجود أبو الشوش أينشتاين. لكن في بعض النظريات بتخلينا نشوف وجهة نظر غريبة شوي. فمثلا في عام 1925 وبعد ظهور التطورات الجديدة على نظرية ميكانيكا الكم، بدأ أينشتاين يعبر وبشكل واضح عن استيائه بنظرية ميكانيكا الكم. طب وين المشكلة؟ هالزلمة عالم وذكي كتير واكيد هالنظريه فيها مشكله، لكن عزيزي المشاهد ميكانيكا الكم هي احد اعمده الفيزياء الحديث، وهي نظريه مثبته علميا بمئات التجارب حول العالم. وحتى اينشتاين نفسه هو يلي اقترح واحده من اهم افكار ميكانيكا الكم. ولكن اعتراض اينشتاين وبالرغم من ذكائه الشديد ما كان اعتراض علمي، وعلى حسب تعبيره كان اعتراض على النتائج، عن طبيعه هذا العالم. ما كان عاجبه هذا التصور، وهو كان شايف انه طبيعة هذا العالم المادي موجود بشكل حيادي، بغض النظر نحن بنقدر نرصده او لا. يعني لو شجرة وقعت وانا ماني موجود حتطالع صوت، وحتى لو كنت موجود انا كمان حتطالع صوت. وهل لو انا شايف القمر حيختفي؟ هل وجود القمر متوقف على وجودي؟ عرفتوا؟ لا جد هي كانت هي مشكلة كبيرة على ايامهم، ومنلاحظ نظرية ميكانيكا الكم فيها هيك شيء. فهالشيء ما كان عاجب اينشتاين ابدا، وقال انه انا حاسس من جواتي انه فيها شيء غلط. والسؤال هون انه اينشتاين يلي هو احد اكبر العقول البشريه في التاريخ سمح لنفسه انه يوقع فريسه لقناعاته الشخصيه، ومعلش يعني كيف ذكائه سمح له بشيء مثل هذا؟ في كتابه ذا انتليجنت استراب فخ الذكاء، الكاتب بيحاول يستكشف الجواب، وهي انه امتحان نسبه الذكاء العالمي الاي كيو تيست الذكاء مو ضمان ابدا انك ما تاخذ قرارات غلط بالحياه، وعلى العكس ممكن التفكير الزائد والنشاط الدماغي المفرط يكون هو السبب بانك تاخذ قرارات غبيه وبلهاء، وذلك لسببين براي الكاتب ديفيد روبسون. وحده من اهم هي المشكلات بهي الاختبارات انه ما بتعطينا تعريف الذكاء اللي هي بتقيسه. واختبارات الاي كيو بتقيس مجموعه من المهارات، واهمها المهارات التحليليه الاناليتيكال سكيلز وسرعه حل المشكلات. كثير من العلماء بداوا يشككوا في دقه هي الاختبارات، وانه مساله اتخاذ القرار ومعرفة الصح من الغلط هي مسألة أعقد من المسائل يلي بتنطرح على الاي كيو. وبدراسة في علم النفس بجامعة واشنطن إنه الأشخاص يلي معدلات ذكاء عالية أو الأشخاص يلي بيتصوروا إنه معدلات ذكائهم عالية بيميلوا إنه يكونوا أكثر ثقة بنفسهم بقرارات، وبالتالي هالشيء بيخليهم أكثر عرضة لأخطاء منطقية جدا. ولكن الأشخاص يلي أقل معدلات الذكاء بيفكروا بدل المرة مرتين، بيكونوا أكثر حساسية من ناحية إنه قرارهم ممكن يكون غلط، وبالتالي بيكونوا منتبهين أكثر. هالشيء على المدى البعيد احسن. هن صح ما الاذكى، بس هن الاحرص على انه ما يوقعوا بالغلط. فمثلنا يلي بيعتمد على الفهم والتحليل والتركيب ممكن يساعد على انك تاخذ قرارات اعقد واصعب، ولكن ما معيار ابدا على صحه القرار اللي انت حتاخذه. وبراي الكاتب ساتوشي كانازاوا في كتابه ذا انتليجنت بارادوكس معضله الذكاء، وانه الانسان من غير الشيء اللي بيميزه واللي هو الذكاء ما كنا وصلنا لهالتطور، وهالشيء واضح. ولو استغليت ذكائك صح حتحقق نجاحات بمدرستك بجامعتك وبشغلك. ولكن ساتوشي شاف انه هذا الذكاء ما حيساعدك بامور ثانيه لا تقل اهميه، مثل انك تلاقي شريك حياه كويس تقدر تتكاثر معه، او انك تربي اولادك، او انك تلاقي صديق صالح. فهي المعايير مختلفه تماما عن هي المعايير. وعلى حسب كتابه ساتوشي قال انه ما في اي دليل على انه الاشخاص الاذكياء بيحققوا نجاحات قياسا لغيرهم. يعني من الاخر نستنتج انه ما في ضمانات، بالعكس تماما حياتهم الاجتماعية بتكون أصعب، والأهم بحسوا إنه قراراتهم بالأشياء العاطفية مو صحيحة وما بتنحسب بالورقة والقلم والتحليل. في النهاية لازم تعرف إنه في فرق كتير كبير بين العقل والحكمة. العقل حيضمن إنه هي المكنة حتشتغل، ولكن الحكمة حتقول لك أنت شو حتعمل بهي المكنة. ما حتعرف تستخدم هي الصفة من غير صفة أهم منها، وهي التواضع. التواضع تماما هو الصفة اللي بتخليك أنت ما تكون صح، وهالشيء ما سهل أبدا وصعب، خاصة لشخص شايف حاله ذكي جدا وإنه يقبل على حاله إنه طريقته تكون الأسرع والأقوى، بس مو شرط أبدا تكون أصح طريقة. التواضع هو الشيء الوحيد اللي حيعلمك إنه حتى لو كنت غلط على القليلة حتلاقي شيء تتعلمه. هون تكون قصة حلقتنا اليوم. لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب. سلام.